الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. وقال الله تبارك وتعالى: هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أيها الإخوة والأخوات، الله تبارك وتعالى هو الخالق الذي خلق المخلوقات كلها وأوجدها على غير مثال سابق، كما قال سبحانه: بديع السماوات والأرض، وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. أيها الإخوة والأخوات، الله تبارك وتعالى خلق العرش والكرسي، وخلق السماوات والأرض، وخلق الجماد والنبات، وخلق الإنسان والحيوان، والروح والجان، والملائكة الكرام، وخلق السهول والجبال، وخلق البحار والأنهار، وخلق الليل والنهار، وخلق الشمس والقمر، وخلق الكواكب والنجوم، وخلق الجنة والنار. هذا خلق الله، فأروني ماذا خلق الذين من دونه، بل الظالمون في ضلال مبين. أيها الإخوة والأخوات، والله تبارك وتعالى هو الخلاق العليم، خلق جميع المخلوقات في العالم العلوي والعالم السفلي، وجعل لكل نوع قدرا، فمنها الصغير والكبير، ومنها الطويل والقصير، ومنها القوي والضعيف، ومنها السائل والجامد، ومنها النافع والضار، ومنها الساكن والمتحرك، ومنها الناطق والصامت، ومنها الذكر والأنثى، ومنها الثابت والنامي، ومنها العظم والمالح. إنا كل شيء خلقناه بقدر، وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.